السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ بخير. نتمنى تكونوا على الف خير ان شاء الله يا رب. معكم ام سليمان الصفراويه. اليوم جبت لكم واحد الوصفه سحريه طبيعيه، وعلاجها من اول مره ان شاء الله غادي يبان، والله يجيب الشفاء لجميع المسلمين يا رب. عندنا جوج ديال الوصفات. هنايا عندنا العسل الحره اللي هي عندها الفوائد كثيره، تخلص من السموم وعلاج السعال ومصدر للطاقة للكبار والصغار، ومضاد الجراثيم والميكروبات، وخفض مستوى الدهنيات في الجسم، والوقاية من أمراض الجهاز الهضمي، وبزاف المنافع تبارك الله. وبالنسبة للثوم، الثوم تعتبر واحدة من الأطعمة الأكثر فعالية للحفاظ على الصحة. بلا شك الثومة تتعزز الجهاز المناعي وتتساعد على التخلص من السموم كذلك. هاد الوصفة ماشي غير جيت أنا وحطيتها، الوصفة هي أنا جربتها طبيعية لولدي، اللي ولدي دابا الكبير ما شاء الله راه كبر. كانت يعاني من واحد مرض يعني أنا عانيت ما تنعش معاه نهائيا، بالخصوص الفصول غير تيتبدلوا. ولدي ما تينعس، ما تيشوفوا بالكحان، يعني واش حساسيه واش برد الله العلم. يعني تنديه للطبيب، تيدوز له تيعطيه طريطمو ديال الدواء، خنشه ديال الدواء، يكملها ويسالي، يتبدل الفصل ولا مثلا ضربوا شي شويه ديال البرد ترجع عنده الكحه. المهم عانيت وما يمكنش هاد الخير ديال سيدي ربي نخبعو. وشحال من امهات مساكن حتى هما ما تينعسوش كي كنت انا ما تنعش. الوليد ديالي كانت عنده تقريبا عامين مسكين، ما نعرف شنو وقع عليه، يعني ملي كان صغير يلا زاد، واش شي حاجه الله العالم، الله اللي عالم بالغيبه. المهم غير تجي داك الكحه حتى عينيه تيحماروا والكحه عامره، وما تياكل ما تيشرب، وبالخصوص الى الغرام ديال البرد قاسو ولو يزطم بالحفا صافي تتنوض عليه الساله، يعني على سبه او سافرت ديتو ضروري يلبس تريكو بالعنق وباليد باش نتفادى داك الصهير ديال الليل وداك الماكله والو وداك الكحه درجه ما اي حاجه في كرشو تيحيدها. علاش؟ الكحه تنوض له قلبه، حاشاكم بعدا. المهم بقيت تنتجمع هكا وتلقيت واحد السيده الله يجازيها بخير شحال هادي تقريبا، وقالت لي يا ودي هاد الدواء لولدك ها شنو عليك بالعسل الحره، تكون ديال الصحه الطبيعيه وتكون جايه من شي جبل يعني، وما ليها ثقه، حيت العسل الله يهدي شي ناس تيزوروها تيديروها سكر وتقولك لا تيقولوا العسل الحره، ولكن ماشي بحال العسل الحر. وهذه توم، هي التومه فيه 3 ديال الانواع، كاينه البيضاء، كاينه الحمراء بزاف، وكاينه مويال. انا تنوصيكم على هاد التومه اللي حمراء بزاف، فيها فوائد كثيره وسخونه بزاف وتتحيد البكتيريا والامراض من الذات بهذا اللون هكا. المهم تنشدوها وتنقطعها كطريفات وتندير الماء يغلي في الكسكاس، وغادي نفورها بحال تنفور شي حاجه هكا، يعني حتى طيب تولي زبده. يعني منين نبرك عليها بالطفير ديالي غنلقاها زبده، انا ما بغيتهاش تكون محرتله باش غير تخلط مع العسل. غادي تعطيكم داك يعني داك يعني هابطه، يعني زوينه، وما غاديش الولد يلقاها في لسانو كاينه عنده في الدراري الصغار راه ما تيعجبهمش توما، زيد شحال من حاجه ما تتعجبهمش. اللهم طيبوها مزيان تفاداو هكاك. المهم تنشدوها وتنسلقوها في الكسكاس ديالنا، عفوا نفوروها في الكسكاس ديالنا تتولي زبده. والمده ديالها اللي غادي نقول لكم كيفاش غادي ان شاء الله الرحمن الرحيم ديروها لوليداتكم. هي هاد التومه اولا ما خصش والعسل يضربكم البرد عليها، ومنين ياكلها الوليد ما خصوش يشرب الماء بارد، شربيه قبل وكليه، ومنين يجي ينعس حتى يجي ينعس شبعان عطيه داك المعلقه ديال الثومه مع العسل وغطيه مزيان، وحاول يكون يحداه نعسي معاه باش تهلاي فيه باش ما يضربوش البرد.
الا كان عندك الوقت وبغيتي ولدك ابره نهائيا، قسما بالله العلي العظيم هاد الوصفه عندي مجربه 100%، والله شهد عليا، راه انا والله ما كنت غنحطها. طرات معايا واحد صاحبتي مسكينه الله يجازيها بخير، ام ملك وكمال، كان عندها واحد الوليد مريض، وقالت لي اودي ليلى واحد الولد ديالي، يعني صاحبتي هي في اليوتيوب، وليدي انا تيموت. قلت لها باش؟ قالت لي بالكحه. عطيتها هاد الوصفه، قلت لها اختي ها هي ديريها له كي درتها لولدي الكبير راها بحال سميات الله. قالت لي ليلى هاد الخير كله علاش تخبيه؟ انتوما درتها في الكسيكس وغادي نكمل لكم الهضره على ما تفور. قالت لي هاد الخير سيدي ربي علاش تخبيه؟ شديه ووريه للناس، راه كاينين الناس تيعانيو من هاد الحساسيه، راه ولدي تا انا تنعاني منه بهاد الحساسيه. المهم وريت لها الوصفه وهي اللي شجعتني، الله يجازيها بخير، اخت ام ملك وكمال، الله يجازيها بخير حتى هي على هي اللي شجعتني قالت لي ديريها. المهم صافي انا بغيت نحطها معكم باش نتوما تستافدوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نوريكم من الاول حتى الاخير كيفاش نستعملها وكيفاش درتها لولدي. الخير سيدي ربي اللي ما خصش الصراحه تخبع نهائيا، حيت تعالج الوليدات. وما تخافوش تقولوا ولد عامين راه غادي دير له شي حاجه. انا ولدي كان عنده عامين مسكين، ملي تشدو تنديه المستعجلات. تصوروا خوتي انا حدا عينيا، الاطباء تيشدوه ضروري ويضربوه على ظهرو باش يخولو مسكن الصدير ديالو عامر. تنقول لهم كيفاش واش هادشي كله؟ تيقولك ضروري راه صدرو بلان ما عباش عامر وقدام عيني. عرفتي داكشي اللي تيهبط، داكشي اللي تيهبطوا وعليه هكا بيدين يعني الفوق هكا وتيضربوا تيديروا بحال شي مساج. وهو مسكين ربي اللي خلقو بالغوات وصدرو عامر وتيخوي داكشي، وعاد ما تتسمعش ديك حر حر في الصدر ديالو، تيحرحر سبحان الله العظيم، تيحرحر بحال شي حاجه عنده لداخل صدرو، جالس هكاك محرحر. يعني سبحان الله العظيم اللي جاي يقول مال هذا الولد تقاشر لابسهم في الصيف تيعاني. شو تبارك الله دابا يعوم، يمشي للبحر، يتعرى، ما يتغطاش، يمشي بالحفا عادي. عرفتي ما شاء الله قوه الواحد المناعه ما تكونوا وليداتكم ان شاء الله اللي تيعانيوا بهذا المرض لمده شهر. جربوها وغادي ترحموني، وغادي نبغي منكم غير الرحمه ديال الوالدين. هذا الشيء اللي تنطلب منكم، الرحمه ديال الوالدين. تشدوا هاد التويمه لمده شهر وتتردوها بحال الزبده وتعلكوها مزيان، وتبقى تعطيها لبنيتك او وليدك معلقه كل منين يجي ينعس، وغطيه مزيان. والصباح سبحان الله العظيم تتلقايه الريحه منه ديال الثومه. عادي الثومه زوينه تتحيد بزاف. عرفتي الثومه راه الثومه اللي عرف الثومه راه ما تختاروش من الكوزينه، ديما يطيب بها اللحم، يطيب بها الدجاج، تتبنن، تتحيد الميكروبات، تتحيد الريحه الخايبه. ايوا هي هذيك استعملتها له الحمد لله ربي جاب الشفاء. وهاد العسل الحره انا منين جربتها والثومه الحمراء عمرها ما خطاتني من الدار. ها هي الثومه ديالي فورات ولات زبده، وغنوري لكم الطريقه ديالها كيف دايره. كيفاش تنشدها؟ خصني نقشرها هكا تي طايبه صافي بحال تنقشر شي بطاطا. بحال هكا. والولد صغير مثلا نتوما كبيره قسموها على النص بلا ما تعطيوه بزاف. كان كبير يعني ديك الثومه كامله كل نهار مع نص معلقه العسل بحال هكا. تتشدوها تتمعكوها يلا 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 بحال هذا الشكل. طايبه على خاطر 10 دقائق كاع تقريبا، راه غير اللي بغى يعكز كلشي ساهل. راه غير الا بغينا نديرو حنايا العكز. اما ولدك تداويه بواحد الحاجه طبيعيه اللي خلق الله ودارها، وحنا نمشيو نشريو الدوايات كي كنت انا تندير. عباد الله السيرويات تيزيدوا عمرو له غير قلبو، وتنبقى مسكين نشرب له غير تيهدنوا له. ما تيجي السيرو يدوز غير 10 ايام يلاه شربتو له تيرجع له داك المرض. في الاخر ناض ودرت داك الشيء اللي قالوا لي الناس، وزدت عليه 15 يوم وحده اخرى. قال لي تيبغي يديرها غير 15، انا درتها شهر باش يلا نتهنى من الصهير. ها انتوما الثومه تنفرقوها على جوج. هذا هو الولد اللي عنده عامين 3 سنين. وداك النصيص نخليوه عاد الغدا نغطيوه مزيان ونخليوه حتى الغدا، ولا نشركوه كله بالعسل ونخليوه في الجبابنيه ديال الدجاج.
وغدا يعني 2 مرات نشربوهم له، نوكلوهم له بالمعلقه، وراه ماشي حاره، بالعكس زوينه بنينه، وتتشربوها تتوكلوها لولدكم وينعس وغطيوه مزيان، وغادي تلقاو الشفاء العاجل من عند الله سبحانه وتعالى. خوتي لا والله كل ما كنت مجرباها انا هنا لا حطيتها، الاخت شجعتني وانا درت بكلامها وانا حطيت لكم الحاجه انا اللي مجرباها، راه ما غاديش نبخل عليكم وما غاديش نخبعها عليكم. وبالنسبه لهذا الناس لهذا العلاج الطبيعي، الناس في هذا الوقت غادي تحتاجوه. كاين اللي تتروح في هذا الوقت وتجيه داك الكحان نيت، راه تنفعو وتقويه وتحيدي داك البكتيريا من الصدر ديالو، وتخويلو الجيوب الدريه ديالو ما يبقاوش عامرين. ونتمنى خوتي الشفاء الصراحه العاجل للجميع الامه الاسلاميه. وهذا اللي تنقول. وبصحتكم وراحتكم الوصفه، راه الوصفه طبيعيه جد رائعه، ثقوا بيا. المهم انتم دكتها مزيان، ملي زدت العسل زدت دكتها مزيان باش ما يبقاوش داك الحبيبات فيها. صافي الولد الا شافها يقول عسل نيشان وما فيها ما حاره ما والو، وجهدها بقى فيها وبالقشور ديالها فورتها وتبارك الله. المهم سولوا على الثومه شنو غيقولوا لكم، وسولوا على العسل الحره. هذا علاج طبيعي للحساسيه والخصوص اللي تيعانيو من السعال. راه وداعا يستعلى، ما تبقاش ترجع لوليداتكم وتنعسوا على خاطركم، حتى هو مسكين يلقى راحته وينعس على خاطره ونوض مسكين هو هذاك. والله يهني السيرويات ما عندنا ما نديرو بهم، ما عرفنا باش مصوبين. وكثرت عليكم الهضره، سمحوا لي، علاش بغيت نفسر لكم باش تعرفوا كيفاش تعطيو لوليداتكم مده شهر او 15 يوم ان شاء الله العلاج من عند الله سبحانه وتعالى. هذا المقدار ديال واحد كبير، وإلا بغيتو المقدار د واحد صغير قسموه على النص. تهلاو لي فراسكم، ما بقى لي غير نودعكم ونقول لكم مع السلامه ان شاء الله في فيديو جديد وشكل جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. والله يشافي الجميع المسلمين، امين. مع السلامه.